عليكم شكرا ان شاء الله بخير. لكم بارك رجعت لكم فيديو جديد من ماينكرافت وسلسله جديده اللي كلكم تنتظروها اللي هي نسور كرافت. واليوم الحلقه الاولى. طبعا يا شباب لا تلاحظون غيرت ملابس سكني. اختار يا نبقى على سكن القديم ولا نبقى على سكن الجديد. اقول سكن الجديد. يلا شباب أريدكم توصلون أقوى عدد ممكن من شنو؟ لايكات لو اشتراكات؟ لايك واشتراك طبعا. أريدكم توصلوا إلى أكثر من 1,000,000. يا عم اصبر هسه نوصل 200. قولوا نوصل 200 مشترك. وصل 200 مشترك. عمود توصلون هم رابط قناة مصطفى بالوصف. روحوا وصلوا إلى 20 مشترك. ها لارا لا تسمع وصلوا 1,000,000. هو أصلا عبر 1,000,000. لا يا غبي ما واصل 200 مشترك شلون عابر مليون؟ شرفكم شباب. شايفين شباب بس خلينا نجمع خشب ونروح نجلد أبو الايرون جولم. شباب نحن نصور شوية. طبعا هو هذا يبدأ قبل ما يصور بس مو قدر. تجيب؟ تجيب؟ أقول مو تجيب. أقول هاتوا من القلوب وردت تكتب. أنا قال ما قدرت وبعدين قبل حولها. اي سهلة. من هوني؟ لا كانت بعدني ما قاعدة أعدل. المهم شباب بس تروح وش دخل. بس عندك شغلك شباب. شوف أنا بدي أشوف شغلاتك. كنا قبل شوية نريد نصور تحدي الأسئلة مع ماينكرافت بس هذا بتلقى بعد شوية ومصور في راس. لا بعد شو يروحون خلص ساعة وحدة خلص يروحون بيتهم. تخيلوا يوم ايش لا دخلني؟ فيديو صورنا. يوم ايش دخلني؟ تروحوا قال بعد شوية بارتر. صغار يعوفوني هذولا. أول شي يا شباب راح تفهمين حبيبي والله اصنع هذا الاشياء الاثنين. صنعت بيكاكس. لا الله غير انا راح اصنع بيكاكس ايرون. والله اني غبي. خلنا نشمر هذا البيكاكس ما محتاجيه ابد يا شباب. ما جوني ما انشمر بس جوني شكله. هاي انا قالم. انا اتوقع الحين يضربني ايرون قولم شباب. اول ما شفتني انا ضربت لما كنت قبل شوي سرفايفل وانا ندلي ولا قولم. مشكلة القارة كبيرة رسبني بيها يا شباب. كذا وين راح؟ اوكي غبي. هذا وينه؟ يبون انا نقول حبيبي. ليش اقول تشبه كيوتا؟ خلاص بعد شو هذا بلوكي كيوتا هي ماتم. لا شلون قدر يوصل لي؟ الو شوف هذا كأنه ايرون جولم هاكر. دمج مو طبيعي. شلون قدر يوصل لي؟ صعدت 4 بلوكات ترى. غريبة. مات هاورد هيل حبيبي والله. طن 5 والله حبيبي. 5 ايرون والله نايس. هاي يعني سيف ايرون مرتب. شباب بس وقف الفيديو بس وقفه. راح نحطها لا ما راح اوقف الفيديو. ايش بيه لارا؟ ما ادري يا شباب. والله مسكور ايرون. شلون تقدر تدخل وانا صعدت 4 بلوكات؟ عرفت راح يجي هنا بس. حبيبي والله يعني. شنو والله الطريق؟ لارا؟ مالتنا البنية الصغيرة. فهمتك. ورا انتي. شباب والله انه اسطورة. ونرجع لها. اللي ما يفتهم ايش تحكي لارا احسن لك ما تفتهم. طفلة صغيرة. اقول اسمها؟ لا ليش؟ لا ينقال اسمها بالفيديو راح امسح الفيديو. شباب احنا نعرف شنو اسمها ما نقدر نقول لكم. لازم اساسا هي بعدها طفلة صغيرة. سمحتي اذا ليش ما نقول اسمها؟ انا ما اقبل قناتي وعلى كيفي على راحتي. اسمها قولي وشوف شو اسوي بش لارا. باركة اسمها. ايه شاق اكيد يعني. اي والله
طبعا اليوم راح نبني بيت بس مو كبير، اسمها قمر. صغير. أخي والله كذابة هذه. زوجتي قمر ما أعرف يا جماعة، مارتي قمر. أقول لك ترى مين أنت يسم؟ مثل القمر. ها؟ أنت مثل القمر. إيش؟ أنت مثل القمر. إي طيب يعني وإذا وكيف مثل جهالك؟ المتابعين كلهم يدرون. برضه أنا ما مثل زوجي ولا مثل جهالي. ليش تميل لك؟ عندي زوج. وين الستون؟ شباب ورد ستون. باركر. شباب ماكو ستون. تبارك الله يدللني. باركر هي قبل طبعا قبل عندك أحد ايرون. او ماي جاد شباب، يعني عندك ايرون من ايرون قوة ما احس ايرون ثاني. او ماي جاد الايرون لقيناه. شباب اليوم محظوظين احنا. هذا حلو يا شيخ. بس كيف صار عندك ايرون؟ 4. ايش اقدر اصنع اللي بيهم بس بوت يا شباب. شيل ترى بوت الايرون ب4 لما نوبة ماينكرافت. ومنو قال لكم انا ما راح اجمع ايرون؟ اليوتيوبر ابو فله. يوتيوبر مو ماينكرافت اكيد يعني نوب. بابا تجيب اشياء حجاب ايرون. لا حجر عبالة حديد. اي ولا حديد الغبي. خلينا نحاول ندير الصبح شباب. باركر قبل انت عندك احد حتى يمثل الام ويمثل الابناء ماكو غير انت وتمثلش انا عندي طبعا شغل. لا تحجون اسرار انا عندي شغل اليوتيوب. وانت ولا راح اتبع ستاك كابلستون يا جماعة. وانت اول شيء احتراف. تمثل وتقدر تمثل زوجة فراس. خلاص بعد ما نتزوج. فراس بعد انا متزوجة من زمان عندي ولد واحد كابلستون يحب اللون البرتقالي. كأنه ما هذا دون. شباب ولا رقي. هذا واحد يحب لون اصفر وواحد يحب لون اصفر وازرق تقريبا واحمر وبرتقالي. بس أنا عندي بنات يعني ابناء. بنات يعني بنيات نفسي. ما شاء الله. بنيات تبارك الله أبو بنات. ويش ايش فين البنات؟ باركة يعني مو لا انت لو تغري الفطور يعني تغري هو حظ يعني يطلع بنات يطلع ولد. هو انا عندي بنية وعندي هو. حطيتوا كافي ابدا. انتوا مو قلتوا بس نحكي شي يلا خلصتوا. هيش بدي اكمل تصوير. احكي شغلة. انا عندي بنية وولد. ايش مالتي شلون تدرك؟ يلا مع السلامة. انا عندي يا شباب اليوم طبعا راح نبني لنا بيت. بس خلينا نجمع الخشب البرتقالي. واحد صغير وواحد كبير وما راح اقول اساميهم. بركة طلع بس اسماء ابنائي. هو اختار اسم البنت وابني. خلاص ما تسكتون. قلنا شي واحد. حقول اسم بس زوجي عمر. طلعي على قناتك إذا ردت تصورين. طلع على قناتي بس يكون صوته غريب. كنا هو واحد من قرايب باركر ومن قرايبي. من قرايب باركر ومن قرايبي. كنا خشب لا ما أتوقع. يا شباب نحتاج كثير خشب فراح أجمع الخشب وأرجع لك بعدين فمع السلامة. يعني ثواني ونرجع لكم. اوكي شباب رجعت لكم. جمعنا ستاك 4 حبات. شباب هذا اسمه باركر لو باركور. خلينا نجمع شوية اوك اللي نحتاجه. اكتبوا بالتعليقات الشابه باركر نفس الاسم بس اكو فرق بين الاحرف شوية. باركور. يا شباب راح نبني لنا بيت بسيط ان شاء الله. باركور باقي بس نبني باركور. طبعا الاسطوانة من مكونات البيت. شباب خلينا نبدأ نحط 1 2 3 1 2 3. أوه صح شغلة 1 2 3 2 3. اوكي شباب شنو أنا صوت مدري. المهم شباب راح أبني البيت وأرجع لكم.
اوكي يا شباب، جيت لكم مكملة البيت. والله طول، كسر الاكس مالته وسويته. تشوفون البيكاكس شلون صار، وصنعت شير بالايرون فيس. شفتها 1 2 3 تاتا شباب. البيت طبعا بنيته لارا. المهم شباب ثواني. اوكي شجت لكم مرة ثانية بعد فد شي بسيط صار. ماكشي بس دا اقول لكم اصواتكم شوي. طبعا صنعت شير. انا جبت لي سر من القرية. خلنا نسوي تشيك بوينت. هنا سويت برالات غراض، حطيت غراضي. المهم الوقت سويت من البيت صنعتين. انا بس 2 ايرون هنا انا عندي افراني. هذا في خشبتين. المهم في يا شباب، هاي كانت الحلقة الأولى. إن شاء الله عجبتكم. إن شاء الله بالحلقة الثانية راح نرجع. إن شاء الله الحلقة الجاية نطب كهف ونسوي صوصات. الحلقة الجاية إن شاء الله راح أسوي صوص من النايت فيجن والسترينك والفاير. أوكي، وأشوفكم في الفيديو القادم إن شاء الله بخير وصحة وسلامة. وسلام عليكم.